Bonjour, toujours dans le cadre de la révision de la comptabilité générale. Aujourd'hui, nous allons voir les écritures de regroupement. Pour cela, on va commencer par le regroupement des postes du bilan. شنو كنقصدو les écritures de regroupement ou le regroupement des comptes en postes. C'est-à-dire كناخدو les comptes, ملي كنقولوا les comptes يعني اللي كيكونوا à partir من 4 chiffres وحنا خاصنا نجمعوهم في un seul poste. وملي كنقولوا poste يعني راه كاين seulement 3 chiffres. غادي نبداو بلي postes du bilan. عندنا لي بوست دو بيلون وعندنا لي بوست دو سي بي سي. بالنسبه لي بوست دو بيلون اول حاجه كنشوفوا شنو هما لي كلاس اللي كاينين في لو بيلون. راه كاين عندنا 5 كلاس: لا بروميير كلاس، لا دوزيام، لا تروازيام، لا كاتريام اي لا سانكيام. ملي كنقولوا لي بوست دو بيلون يعني كنهضروا على لا بروميير كلاس، لا دوزيام كلاس ديال لاكتيف ايموبيليزي، لا تروازيام كلاس ديال لاكتيف سيركولون، 4 باسيف سيركولون et 5 la trésorerie active. On va prendre des exemples des comptes. Alors, nous avons les premiers comptes. Frais de constitution avec un montant de 10 000 dirhams. Frais d'augmentation du capital avec un montant de 5 000 dirhams. Frais de publicité avec un montant de 2 000 dirhams. Puis nous avons installation technique, matériel outillage, matériel informatique. Puis matériel de transport, client douteux ou litigieux, état TVA récupérable, état autre compte débiteur. Puis nous avons charges constatées d'avance, intérêts courus et non échus à percevoir. Nous avons produits constatés d'avance et enfin intérêts courus et non échus à payer. أول حاجة خاصنا نردو البال لي نيميرو دو كونت. ملي كنقولوا regroupement des comptes en poste c'est-à-dire بأن دوك لي كونت خاص يكون عندهم لو ميم بوست. باش كنقولوا لو ميم بوست حنا كناخدو سولمون لي 3 بروميير شيفر. الا جينا لهنا لي فrais de constitution راه كيبداو ب 211. frais d'augmentation du capital 211. frais de publicité le poste هو 211. يعني في لو بيلون بحال نتوما في الناسيونال ملي غادي يطلبوا منكم ديروا لو بيلون راه ما غاديش تكتبوا هاد لي 3 زيليمون كاملين. ما تكتبوش frais de constitution ou le montant ديالو، frais d'augmentation du capital ou le montant ديالو، frais de publicité ou le montant ديالو، لا، ولكن هادو كاملين بثلاثه غادي تجمعوهم في لو ميم بوست. يعني غادي تاخذوا غير لي 3 بروميير شيفر وكتقلبوا في لو بلان كونطابل. هاد 211 ديالاش راه غادي الا قلبتو غادي تلقاو فخي بريليمينير. راه كتلقاوها بزاف في لي زونسيان زيكزامان. راه كتلقاو فخي بريليمينير كيكون عندكم مثلا شحال ولا غير في الفرد شحال من واحد كيقول راه حنا راك عطيتينا مثلا لي فخي دو كونستيتيوشن وكنلقاو في لو بيلون لي فخي بريليمينير وهي راه لا ميم شوز. لان راه في لو بيلون راه ما كنخدموش بلي كونط ولكن كنخدموا بلي بوست. يعني واخا يكون عندكم غير سولمون هاد فخي دو كونستيتيوشن في لو بيلون راه غادي تلقاو لي فخي بريليمينير. ولا رجعتو لو بلان كونطابل لي فخي بريليمينير راه فيه بزاف ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. دونك هاد لي 3 كونط غادي نجمعوهم في ان سول بوست اللي هو 211 frais préliminaires. Ou bien sûr هاد لي مونطون هادو غادي نجمعوهم 10000 plus 5000 c'est 15000 plus 2000 c'est 17000. frais préliminaires هذا هو لو كونط اللي غادي ديرو في لو بيلون. الا جينا لهاد لي زوطخ nous avons installation technique 2331, matériel outillage 2332, matériel informatique 2335. كتلاحظوا بان عندهم لو ميم بوست. ملي كنقولوا لو ميم بوست لي 3 بروميير شيفر 233. يعني هادو كاملين حتى حنا الا بغينا نديروهم في لو بيلون ما غاديش نخدموهم ما غاديش نكتبوهم بثلاثه ولكن غادي نخدمو غير لو سول بوست ديال 233 وغادي نجمعوا هاد لي مونطون 20000 بلس 50000 بلس 30000. وإلا قلبنا على هاد لو بوست غادي نلقاو 233 راه ديال انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج. يعني الا لقيتو في لو بيلون هاد لو بوست 233 انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج راه ما كنقصدوش به ان سول اليمون ولا اون سول ايموبيليزاسيون. راه داخلين فيه بزاف ديال لي زيموبيليزاسيون اللي كاملهم كيبداو ب 233. وإلا جمعنا هاد لا سوم غادي نلقاو 100000 درهم. الا جينا لهنا ماتيريال دو ترونسبور 2340 تحت منها كليون 3421 ما عندهمش لو ميم بوست. هادي راه لا كلاس 2 هادي راه لا كلاس 3. دونك ماتيريال دو ترونسبور هو داخل في لو سول بوست اللي هو 234. matériel de transport il n'y a aucun changement وعندنا لو ميم مونطون ما غاديش يتبدل. الا جينا لهاد الجوج كليون اي كليون دو تو ليتيجيو الاول 34 21 الثاني 34 24 عندهم لو ميم بوست كيبداو ب 342 بجوجهم. يعني في لو بيلون ما غاديش تبقى تلقاو كليون او كليون دو تو ليتيجيو ولكن غادي تبداو تلقاو لو بوست 342 اللي هي كليون اي كونت غاتاشي وبالنسبه لو مونطون سي 40000 درهم. تنتوما في الناسيونال هاد العام راه يقدروا
دونك راه غالبا غيعطيكم لو بيلون. الا عطاوكم ديروا لو بيلون بحال داك ليطا سانتيز اللي كنت صيفط لكم. في لو بيلون خاصكم تكتبوا كليون اي كونط غاتاشي. هاد كليون اي كونط غاتاشي راه كاين في لاكلاس 3، يعني راه كاين في لاكتيف سيركولون. وهاد كليون اي كونط غاتاشي راه كنجمعوا فيه لي مونطون ديال لي كليون وكنجمعوا فيه لي مونطون ديال كليون دو تو او ليتيجيو. و بيان سور راه كيكون عندكم دوك لي ريغلومون. الا عقلتوا على داك ليطا دو كريونس دوتوز كيكون عندكم لي كريونس تي تي سي، كيكون عندكم لي ريغلومون. ما تنساوش دوك لي ريغلومون الا بغيتو تحسبوا هاد كليون اي كونط غاتاشي. يعني كترجعوا لا بالونس افون انفونتير، كتاخذوا لو مونطون ديال الكليون اللي عندكم، كتاخذوا لو مونطون ديال الكليون دو تو او ليتيجيو اللي عندكم، كتجمعوهم بجوج وكتنقصوا منهم دوك لي ريغلومون اللي كيكونوا عندكم في داك ليطا دي كريونس دوتوز. وعاد كتكتبوا في لو بيلون هاد لو مونطون ديال الكليون اي كونط غاتاشي. L'autre exemple, vous avez état TVA récupérable 34,55 et état autre compte débiteur 34,58. بجوج بهم عندهم لو ميم بوست اللي هو 345. يعني غادي نجمعوهم في ان سول بوست اللي هو 345. وبالنسبه لهاد لو بوست سي ايتا ديبيتور. الا لقيتو ايتا ديبيتور راه كنقصدوا بها بزاف ديال لي زيليمون اللي كاينين في هاد لو بوست 345. في هاد ليكزامبل اللي عطيتكم عندنا دو زيليمون اللي هي ايتا تي في ريكوبيرابل ايتا اوتر كونت ديبيتور، وغادي نجمعوا هاد لي صوم 2000 بلس 1000 سي 3000 dirhams. De l'autre côté, nous avons 34,91 charge constatée d'avance, 34,93 intérêt couru et non échu à percevoir. بالنسبه لهاد لو كونت انتيري كورو اي نون ايشو ا بيرسوفوار راه كنهضروا في لو كا ديال لي برودوي ا ريسوفوار. بالنسبه لهاد لي دو كار عندنا هاد لي دو كونت ils ont le même poste اللي هو 349. راه كنجمعوهم في لو ميم بوست اللي هو كونت دو ريغولاريزاسيون اكتيف. راه شحال من واحد مازال ما كيعرفش هاد لو بوست. لي كونت دو ريغولاريزاسيون اكتيف وعندكم لي كونت دو ريغولاريزاسيون باسيف. لي كونت دو ريغولاريزاسيون اكتيف هو اللي كنلقاو فيه هاد charge constatée d'avance وكنلقاو فيه ان كونت ديال لي برودوي ا ريسوفوار. ملي كنقولوا برودوي ا ريسوفوار حتى هما راه كيبداو 34. لو ديرنيي اليمون عندنا هنا برودوي كونستاتي دافونس اي انتيري كورو اي نون ايشو ا بايي. بالنسبه لهاد لو ديرنيي كونت اللي ديال 44,93 راه ديال لي شارج ا بايي. ils ont le même poste اللي هو 449. غادي نجمعوهم في لو ميم بوست اللي هو compte de régularisation passif. ou bien sûr غادي نجمعوا لي مونطون 2500 plus 2000 هي 4500. donc الا لقيتو في لو بيلون عطاوكم compte de régularisation actif ou compte de régularisation passif، يعني راه كنهضروا على الدرس ديال la régularisation des charges et produits. compte de régularisation actif كنلقاو فيه les charges constatées d'avance وكنلقاو فيه les comptes des produits à recevoir. بالنسبه لي كونت دو ريغولاريزاسيون باسيف راه كنلقاو فيه برودوي كونستاتي دافونس، يعني اي اكريتور فيها برودوي كونستاتي دافونس و اي اكريتور فيها لي كونت ديال لي شارج ا بي. كنجمعوا لا سوم ديال دوك لي مونطون وكنديروهم في هاد لو بوست ديال كونت دو ريغولاريزاسيون باسيف. بيان سور هاد كونت دو ريغولاريزاسيون باسيف عندكم لا كلاس 4 غادي يكون في الباسيف، وهذه لا كلاس 3 راه داخله في لاكتيف سيركولون، يعني راه داخله في لاكتيف. وبالنسبه للو بيلون الا بغينا نخدموا لو بيلون في هذا ليكزامبل راه غادي نضرب على هاد لي زيليمون كاملين. يعني كنبدا نخدم غير بلي بوست. الا جيت ندير لو بيلون ديالي غادي نبدا بلي فري بريليمينير، غادي نكتب هاد لا سوم، غادي نكتب انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج وهاد لا سوم، ماتيريال دو ترونسبور كليون اي كونط اتاشي. يعني ما كيهمونيش هاد لي كونط، كيهموني سولمون هاد لي بوست. هذا هو لانتيري ديال لي ريغروبمون دي كونط اون بوست. هذا فيما يخص لو بيلون. إلا جينا دابا لي بوست دو سي بي سي لي كونت دو برودوي اي شارج. بالنسبه لي كونت دو برودوي اي شارج كنخدموا بدو كلاس، لا كلاس 6 ديال لي شارج ولا كلاس 7 ديال لي برودوي. إلا خدينا ليكزامبل ديال فونت دو مارشانديز 1 مليون، لو نيميرو دو كونت 7111 غابي روميز ريستون اكوردي بار لونتربريز 7119 لو مونطون سي 5000 درهم. هنا راه عندهم لو ميم بوست اللي هو 711، ولكن خصكم تردوا البال راه ماشي بحال لوكا ديال لو بيلون. راه في لي بوست دو سي بي سي راه عندكم دي زيكسيبسيون، ما بينهم هاد ليكسيبسيون اللي عطيتكم ديال فونت دو مارشانديز ولي 3 ريدكسيون. هنا ما غاديش نديروا لا سوم ولكن غادي نديروا لا ديفيرونس، لان راه لي ريدكسيون لي روميز لي رابي لي ريستورن انسي دو سويت راه هما ديما كيتنقصوا ما كيتزادوش. يعني شنو هو لو بوست اللي مشترك ما بين هاد لي دو كونت؟ راه هو 711 فونت دو مارشانديز، وهنا زدتكم اونتر بارونتيز اون ليطا. راه نتوما غالبا في الناسيونال الا بغاو يعطيكم شي بياج راه غادي يبقى يعطيكم فونت دو مارشانديز اون ليطا. الا لقيتو فونت دو مارشانديز اون ليطا
هذا كيعني باننا راه خدينا لو مونطون ديال لي فونت دو مارشانديز داكشي اللي بعنا ونقصنا منه لي 3 ريدكسيون. الا عطاوكم فونت دو مارشانديز بوحدها وما عطاوكمش هاد اون ليطا ما كتبوها لكمش وطلبوا منكم ديروا لو سي بي سي، دونك في لو سي بي سي شنو غادي ديروا؟ راه غادي تاخذوا ديك فونت دو مارشانديز اللي عندكم تاخذوا لو مونطون وغادي تنقصوا منها دوك لي 3 ريدكسيون، عاد غادي تجيو في لو سي بي سي وتكتبوا هاد فونت دو مارشانديز اون ليطا وتاخذوا هاد لو مونطون. Donc, c'est 1 million moins 5 000 dirhams, c'est 995 000 dirhams. Le deuxième exemple, vous avez ici 61,11 achats de marchandises, 61,14 variation de stock de marchandises et 61,19 rabais remise ristourne obtenus sur achat de marchandises. كتلاحظوا هنا بان راه عندهم لو ميم بوست اللي هو 611 ولكن راه بالنسبه لهاد لي كونط راه بحالهم بحال هاد ليكزومبل اللي شفنا ديال فونت دو مارشانديز، لان الا خدينا اشا دو مارشانديز و فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز و غابي ريميز ريستورن اوبتوني سور اشا دو مارشانديز راه كيتشاركوا في واحد لو بوست اللي هو 611 و 611 هو لي زاشا غوفوندو دو مارشانديز. وكيفاش كنحسبوا هاد لي زاشا غوفوندو دو مارشانديز؟ راه كناخذوا اشا دو مارشانديز موا لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز موا لي 3 ريدكسيون اوبتوني سور اشا دو مارشانديز، يعني 600000 ناقص 2000 غتعطيكم زائد وغادي نقصوا منها 5000 غتعطينا 597,000 درهم. هادو هما لي دو اكسبسيون اللي كيكون عندكم في لو سي بي سي، يعني ماشي غادي نبقى نديروا لا سون بالنسبه لي فونت دو مارشانديز و لي زاشا غوفوندو دو مارشانديز، ولكن راه كنديروا لا ديفيرونس، راه كنقصوا لي فارياسيون دو ستوك وكنقصوا لي 3 ريدكسيون، هذا بالنسبه لي زاشا غوفوندو دو مارشانديز، وبالنسبه لي فونت دو مارشانديز راه كنقصوا منهم لي 3 ريدكسيون. ولو ديرني اكزومبل اللي عطيتكم هنا vous avez 61,31 location et charges locatives, 61,34 primes d'assurance, 61,41 transport, 61,47 services bancaires. بالنسبه لهاد الجوج الاولى راه كيتشاركوا في لو ميم بوست اللي هو 613 وهاد ترونسبور و سيرفيس بانكير كيتشاركوا في لو ميم بوست اللي هو 614. الا مشيتو لو بلان كونطابل وقلبتو على 613 غادي تلقاو بانهم راه دايرين لكم دو بوست، دايرين لكم 613 و 614، يعني راه هما جامعين لي كونط اللي عندهم لو ميم بوست 613 و 614 وهاد لو بوست هو اوتر شارج اكسترن 613 614. غادي نجمعوا هاد لا سوم كامله. دونك نتوما في لو سي بي سي الا بغيتو ديروه ديما ردوا البال بالنسبه لي كونط، شوفوا شكون هما لي كونط اللي عندهم لو ميم بوست. بحال في هاد لوكا ديال لي زوتر شارج اكسترن الا بغينا نديرو لو سي بي سي ما غاديش نكتبوا لوكاسيون اي شارج لوكاتيف ونحطوا المونطون وتحت منها بريم داسيورونس ونحطوا المونطون تحت منها ترونسبور ونحطوا المونطون et ainsi de suite. لا كنجمعوا هاد لا سوم كامله وديك لا سوم كامله كنحطها في لو سول بوست و لو ميم بوست اللي هو اوتر شارج اكسترن. بالنسبه لي زاشا غوفوندو دو مارشانديز توجور لا ريغل اي لا سويفونت achat de marchandises moins la variation de stock وردوا البال لا فارياسيون دو ستوك واش سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور. الا كانت سولد ديبيتور يعني سي اون فارياسيون كي نيجاتيف بحال هاد لوكا، يعني راه غادي ديروا ناقص وناقص تعطيكم زائد. الا كانت اون فارياسيون دو ستوك qui représente un solde créditeur, c'est-à-dire que la variation elle est positive. هاد الحاله غنديروا les achats de marchandises moins la variation de stock ما غاديش يكون عندنا شي مشكل. هادو هما les écritures de regroupement des comptes ou bien des postes du bilan et du poste du CPC.